بيت حبيبتي وصديقتي تارا. اليوم عازمتنا صراحة تسوي لي tour على الفيلا مالتها. أحلى corner بالمكان هذا، يجنن يجنن. هذه غرفة مال اجتماعات حاطة بها علم العراق وعلم الإمارات، كلش حبيت. شوفوا قاعدة لطيفة الاجتماعات والرواء ومكان هادئ. أنا ماكو أشياء حلوة ذا ما صور لكم إياها. وهاي القعدة البرة، باعولي الجمال، شوفوا حبيت هذه، هاي كلش حبيتها. هناك كم اكو قعدة حلوة تشوفون. هسه اصور لكم، احط لكم music، اصور لكم الحديقة. شوفوا مسبح حلو. وبس ها هي. زوزو بنت الديرة، هاي صدق انتي حلوة صغيرة. هاي انتي صغيرة صغيرة. أنا صغيرة؟ اي باربي. أنا اللي عندي صغار بالبيت. ما يخالف، وانتي هم أم صغيرة. حبيبي لو تدرون ايش قد مشتاقة لها. الأمنية الوحيدة من أجي للإمارات أسويها، آخذها بالشنطة وياي وأعيشها يمي. I love you. أنا أجي صغيرة ثالثة وياكم. عمري صاروا ثلاث بنات عندي. I love you. حبك. أنا هلا وهلا فهد birthday boy، بعدك تحتفل بعيد ميلادك؟ بعدني لحد هسه يوم اليوم هم حنسوي عيد ميلاد. لا زوزو عشان اللي واكل حتى منك، تلبس ابيض حلو اسود حلو كلها حلو عليك. هاي شنو هاي؟ انت عيونك حلوة تشوفين الناس كلهم حلوين. اموت عليها زوزو. حنبقيكم يمنا. يلا حنبقى. يا اروح وياكم اني هالمرة، انا اروح وياكم. تعيان العراق. اموت عليكم. يلا.